سارة، انا تزوجت اجنبية على مود تاكل باقلاء ودهن؟ يا معود، انا اصلا اللي رابحه بيت من ورا البقلة والدهن. تجيب البصلايه، نسيت. تفضلي يا عيني. ورشيني تفضل. شوية ليمون فوقها. ايه، تأمرين. ما ايدي مشغولة، يا الله. سارة. العالم، عاشت ايدك وعاشت ايدكم اللي مسوي باقلة ودهن. حبايبي، اليوم جا ناكل اكل مال مثقفين العراقيين. زوجي مسوي لي باقلة دهن هبس، وشنو أنا هذا؟ ترى الدهن مصدوم، ها؟ هار. ليش مصدوم؟ تفضلي. حبيبي؟ ست، ربي يوفقك. الله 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 الله! شو لا، مسوي نفسه روح اساس ما ياكل، ما يموت. والله انا الباقلة. okay متعود، بس حضرتك شنو؟ تعودت انا كمان. وبدي هيك. ايه، بسم الله. لا، ماكو هيك شيء سارة. اهل العراق. okay زين، شلون الطريقة ناكلها؟ اول شيء شنو مكوناتها هاي؟ تعرفين؟ مكوناتها شيء يعني باقلة. ايه. تسلقيها، يسلق زين، ما تذبين مي، خليها شوية مي بالأخير على مود تتنقين، شو اسمه، تختنقين الخبز. ايه. وبعدين تخنقين للخبز، ايه. تاخذين البقلة تفلسيها، مو تفلسي، إيه تفلسيها البقلة، تحطين الخبز يعني بالماي مال اللي نازل من البقلة، تحطيها بالماعون، تحطين البقلة اللي انت فلستيها قبل. بعدين تحطين دهن. زين، شلون تنوكل؟ عوفي خلاص، شلون تنوكل؟ يعني واكل بالسكينة وبالشوكة، هذا اثنين، الشوكة اثنين. وقف بقينا بروح ابوك جيبيها، ما يروح واحد بالله. يبجينا واقف. سارة. يعني زين، انت يعني انا اللي ادري ان الاوروبيين cute. لا، مبينة cute، فلا تقولوا لي ساره. اقول ها. والله العظيم بعد تاكل بصل. اقول ها. بعد تاكل بصل. ايه، ترى اقول لكم زوجي ندمان ليش متزوج الليلة، المسكين بالاخير قال لي wow، اجنبية شقرة وعيونها اي زرق. والله العظيم مخشوش مخشوش. زين. اسم المسكين يتمنى يتزوج، يرجع نفس يتزوج الشيء. عراقي. لا بالعكس، العراقي يطبخ لي انا. اي والله، انا اطبخ، انت قاعدة تاكلين ترى. صار بارد، اكليها. واكلين. لا تستهين، لا والله ما زود ليمون، مو زين عليك البصل. ايه. ايه. كان هو اجنبي يستحي ياكل. والله كان زوجي اجنبي مسكين يستحي ياكل قدامكم. ترى والله العظيم انا انغشيت يعني، ها. ليش؟ نقشي. يعني صدق انغشيت انا. ليش يا حبيبي؟ هيجي ما كان يعني يدك أنا صافي من okay على زوجتي. عيني وعلى علي. راسي، ردت اعلمك عاداتنا وتقاليدنا واكلنا وشربنا. هي يجي بس package مو كامل. لهالدرجه، مو لهالدرجه. يا حبيبي. نص راس بصل لحد الان انتم ما اقول لك ها ها. حبابة لا تقولين ها ها. يلا يلا. زين، تدرون الساعة بيش؟ يعني هسه بتوقيت العراق الساعة ب 12. ماشي يا باقي اليوم بس لازم نسويها ريوق كمان. انا ادري بيها ريوق، بس انت غير ما طابخه يا حبيبي، ورجعت من الشغل لقيتك ما طابخه. لا. اسهل لا. شيء شنو؟ بيض وطماطم وباقي. باقي لو دهن، بيض وطماطم. بس ساره، والله العظيم يعني انا ما اعرف شو اقول لك. جربي شوي من ايدي، يلا. لا اشوفك مستحي تعطيني ايدك. لا لا لا، ما اريد ما اريد ما اريد. عمي عم انا طلعت الاوروبي. إيه. زين.